السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعواشركم. اليوم جيت نهضر معكم concernant الاظافر تاوعي. درت اول مرة الاظافر، شوفوا كي جاو شابين، ولكن درتهم غير وحدي في الدار، ف واحد تكسر، ثلاثة تكسروا لي. المهم ما لصقتهمش مليح مليح. شوفوا يديا مامرين كولا. المهم عجبوني. ال produit اللي درته هو هذا يسوى $1.25. نلقو الأظافر طبعا، نلقوهم ورديين طبيعيين، نلقو هذا ونلقو الكولا تاعهم. هي انا لصقتهم ولكن طاروا لي زوج، طار لي هذا وطار لي هذا. هذا مازال باقي، هذا مازال باقي، هذا مازال باقي. لما تركبيهم مليح غاديش يطيروا. انا اول مرة ركبتهم so مراهمش لاصقين bien. هل نعاود نشري من دولارما الاظافر؟ ما نظنش، ما بعرف، يمكن نعم يمكن لا، لكن انا ما نكذبش عليكم يعني تمن، يعني تمن يعني مش غالي في الحفلات او الاعراس يعني، ولكن لازم تعمليهم وتاخدي حذرك علشان ما تعمليش يعني وسخ، متوسخيش ضفارك ويديك هكذا. الميك اب تبع اليوم كما راكم تشوفوا عملت رمادي وعملت كحل الاثمات اللي هو ما بعرف سوريا او عراق او من الشرق، من الدول الشرقية. وعملت مايبلين، no مش مايبلين، كوفر جيرل وردي. اللي ما يعرف كحل الاثمات، الكحل الأثمات اللي هو هذا، no هذا كحل اسمه كحل نور، يجي مثل ال rouge à lèvres. هيك تقدري تعملي به خانة. okay، وفي مرآة صغيرة. أما بالنسبة لل rouge à lèvres، الروج هو هذا اللي هو 425، 425، 425 هكذا focus. وهو لما تفتحوه يكون كذي، لون حلو مثل ما بتشوفون. وعملت شوية ماسكارا. الماسكارا اللي عملتها اشتريتها من